أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. أصحاب الجنة هم الفائزون. سبحان الله ما شاء الله. لو أنزلنا القرآن وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله والله
هو الله الذي لا إله إلا هو الله هو الله الملك القدوس هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن الملك القدوس الملك القدوس السلام المؤمن العزيز الجبار المتكبر سبحان هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم
صدق الله